فإن سابه أحد أو شاتمه فلا يرفع صوته عليه، فليقول إني صائم. يقول ذلك لئلا يتعالى عليه الذي سابه، كأنه يقول أنا لست عاجزا عن أن أقابلك بما سببتني به، ولكني صائم يمنعني صومي من الرد عليه. وعلى هذا فيقوله جهرا. كذلك أيضا إذا قال إني صائم يردع نفسه عن مقابلة هذا الذي سابه، كأنه يقول لنفسه إني صائم، فلا ترد على هذا الذي سب. وهذا أيضا معنى جليل عظيم. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا رأى من الدنيا ما يعجبه وخاف أن تتعلق نفسه بذلك قال لبيك إن العيش عيش الآخرة،